أعزائي المشاهدين، عزيزاتي المشاهدات، حصتكم راب نيوز كما العادة راها بدات. حلقة اليوم tu peux dire اقتصادية، الزلط والتشومير كلوني من عينيا. هاد الهضرة عليا وحالة الأغلبية، من اللي بان الكوفيد تهردت كاع الميزانية. الخدمة مكانش وزادوا قسموا لي الشهرية، 5 شهور وانا في الدار كانت خاصة غير البدعية. السلعة غالية روح انت وشريها، بصح الشدة في الله وحده راه يسير فيها. أما الآن نروحوا للسي بوسطيلة كيما عودناكم راب نيوز، الهضرة قليلة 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 قليلة. كيما كل يوم نايض ماشي شابع نوم، الناس بيتها تحسب في الدراهم وانا نحسب في النجوم. في الزلط نعوم جيبي نايضة فيه الدوم، فارغ كيما كرشي والطفلة ندير لها الزوم. مين نجيب الدواء راه زير زير، اللي عنده دراهم من القهوة راه المخير. على بالنا كاع باللي ربي راه يسير، بصح الدعوة طالت والحالة ما بغات تتغير. لا دور ولا زوج جيبي خاوي، خوتي راني مزلوط. غادي ندورها طلبة في القهاوي، قلتلكم راني مزلوط لوط لوط. صحابي نصهم فقاقير ونصهم الاخر ما سامر، جيبي زمر ما زامر، قولي مين نجيب الدنانير. صحابي نصهم فقاقير ونصهم الاخر ما سامر، جيبي زمر ما زامر، قولي مين نجيب الدنانير. أعزائي المشاهدين، كيما كنتوا تشوفوا معانا الزلط والتشومير وزادوا غلقوا علينا الفانا. كل اللي عنده كل اللي ما عندوش كاع الغاشي، فوق الكارو مفشوش والبغلة تقجع وتمشي. كلش غالي في السوق والخدمة قليلة، كي يدير القليل اللي عنده الفاميلة. المرأة من جهة وولادو 6 من جهة، 2 ولا 3 شهريات وما تفريها. أما الآن في ركن نهضر بلا ما تخاف، كيما عودناكم جبناكم زوج ضياف. السي المغبون شعيبي ليك الكلمة، حكينا بالتفصيل على حياتك الأليمة. أنا إنسان قاري من الخدمة لداري، خدام في شركة لا مدير فيها مقاري. بصح ملي جات الكورونا قالك كاين عجز وسرحونا، أحمودة هاو كي غبنونا، ما بغاوش مانفا يخلصونا. الاسطومة تاعي راها مغبونة، راني داخلها غير مقارونة. الله يحسن العون خويا راني حاس بيك، مكانش اللي راه حاكمها انتيك. بزاف كيما انت تليكيداو، بزاف كيفك تإليميناو. ربي يرزق من فوق وما يقطعو، بصح ما تخافش جاي النهار وقاع ينفتحو. اما الان راه معانا الضيف الثاني يعبد الفاني، بصح ربي هو الغني. كي كنت انت تقرا انا كنت نافيغي، كنت نقفز نشري ونبيع شريكي. سموني ندور انا سموني تيكي تيكيات تيكيات. سرحت الخدامين على خاطرش السوق طاح، la commande قليله والبيع باح. كي نتفكر باللي خسرت الملايير في الكوفيد، نبغي نجيف روحي بكل المعايير. تيكيات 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 تيكيات، هيا هنا تيكيات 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 تيكيات. سكوت ما واشرب كوب ما، القنطة تاع الخسارة اكثر من الزلط ويصاتو شوا. كيما شفتو الزلط درجات، كاين اللي يجيبو خاوي واللي ضيع لوزينات. بين الخدمة وبين التأمينات، مشاكل هادو normalement يروحو مع التسعينات. أما الآن نروحو للتحليلات، معنا ال sociologue يقول لنا كلمات. السلام عليكم وشكرا على الاستضافة. الشي اللي قلته صحيح بصح عندي إضافة. الزلط الطبقي يعني عنده طبقات، كاين اللي ضيع الملاير وراحوا له صفقات، كاين اللي حياته كاع وهو في الميزيرية، يخدم ليل ونهار وما تريقلتش الميزانية، كاين اللي ما عرفناه لا شمال ولا يمين، كيما في مواقع التواصل زلط وتفرعين. كيما شفتوا هذا الوباء توشى كاع الأجزاء وكاع الطبقات، أغنياء وفقراء. نزيدو نشوفوا الآراء مع الناس اللي راها تبكي، اللي قلبها معمر وراها تشكي. تي وطي وتي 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 غرلي ستيفلي وستي وتي وتي فرلي تي فرلي. ما رانيش نهضر لغة العصافير، راني نهضر في لغة الفقاقير. مين يكون الجيب خاوي ماشي متين، يولي صفر كي داك المقنين الزين. تيفرلي تيفرلي تيوا واطي، الزلط والتشومير راهم يلعبوا الخراطي. يا حسراه مين كنت نقرقب بالصرف، من كثرة الزلط نسر وطار من ديك الألف. يا حسرة. Jamais كنت مربي داك الطورو، حوس عليه بالشمعة هذاك الدورو. حمام طار وزواوج كاع مشات، حسبت في جيبي لقيت زوج رتيلات. ستيفلي وستي وبرتي وواطي، فقر الضيف ثقيل راه كلامي من صباطي. كاع شاشرة مزلوطين طوني بياسة طوني بياسة، بقري والو في الجيب اي موني ربي يجيب. طوني بياسة طوني بياسة، ايا vas-y l'équipe ولا نخرج لكم في العيب. طوني بياسة طوني بياسة، جاو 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 المحنترين، جاو الفقراء بدو جبدو في البياسة. والان في ركن قلبي وقلبك عند البوشي، اللي عقلها راه مبوشي واللي قلبها راه متوشي. تقدر تعبر ولا تقول ولا تبكي كاع les sentiments اللي في الكون، فرخهم وارتاح. مزلوط يا ليل يا ليلي، مزلوط وجيبي خاويلي. مزلوط يا ليل يا ليلي، مزلوط والفقر يغنيلي. مزلوط يا ليل يا ليلي، مزلوط وجيبي خاويلي. مزلوط يا ليل يا ليلي، مزلوط والفقر يغنيلي. كي قاتلهم ما عنده والو، شافوا فيها مليح وقالوا. كي قاتلهم ما عنده والو، شافوا فيها مليح وقالوا. نعطوك البنت ونبقوا نسالو، وتاكلوا الحجرة وين تباتوا. قليل قليل قليل، مزلوط وجيبي خاويلي. مزلوط والفقر يغنيلي. أعزائي المشاهدين، كما كنتوا تشوفوا معنا حصتكم راب نيوز واللي كان معاكم أنا. نشكر حسن الاستماع خوتي، نشكركم كاع. إلى ذاك الحين غادي نديروا اجتماع نهضروا فيه على الموضوع اللي غادي نطرحوه في العدد الجاي باش نتوما تسمعوه. خوتي راسلونا حنايا نشاوروكم على rapnews@gmail.com. ما تنسوش ديروا abonner و activer la cloche باش تكونوا à jour خوتي وما تراطوش. عندك la page officielle في الانستا والفيسبوك، دور الخوك بارطاجوا ما تبخلوش.